مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديال لي زيكزارسيس ديال لو مود دو ماركتينغ. كيف ما طلبتو منا دي زيكزارسيس في لو مود دو ماركتينغ سورتو في الحساب، انا جبت لكم اليوم دو زيكزارسيس لي بارطاجي من طرف واحد الصديق ديال لاشين ديالنا اللي جو ريميرسي انفينيمون. الوغ هاد لي زيكزارسيس هذا كيف ما كتلاحظوا عندنا دو زيكزارسيس اللي مخودين من دي زو اف ان ريجيونو. واحد ليكزارسيس على 20 نقطة وواحد ليكزارسيس على 10 نقاط كيف ما تشوف. الوغ هنا عندنا ليكزارسيس كيقول ان واحد لونتربريز سميتها افيكو دارت واحد ليتود على 2000 بيرسون، عطاتهم دو كيسيون برينسيبالمون، واحد على لو بري جوجي اكسيسيف وواحد على لا كاليتي جوجي انسيفيزونت dans le cadre bien sûr ديال لو بري psychologique qui compte sous forme ديال هاد الطابلو اللي فيه لو بري و les personnes qui ont répondu prix excessif، يعني الناس اللي كيقولوا انه الثمن غالي، وهنا في هاد لا لين هادي الناس اللي كيقولوا انه الثمن رخيص. السؤال هو déterminer le prix psychologique ou le prix d'acceptabilité par calcul, c'est-à-dire en justifiant la réponse. بون هنا باش نسهلوا ليكزارسيس شنو كنديروا؟ كنقلبوا الطابلو كيف ما كتلاحظوا هنايا في لا كوريكسيون بروبوزي لو بري en euros ou bien en dirham. alors هنايا غير c'est une erreur, c'est le prix en euros. D'accord. Alors عندنا 100 125 150 175 200 225 250 275، يعني هاد لا لين هادي ولات هي هاد لا كولون. بالنسبة للبري اكسيسيف دونك عندنا 0 0 200 400 400 500 300 200، لو توتال سي 2000، يعني هاد لا لين هادي ولات هي هاد لا كولون، وهاد لا لين الاخرى كنديروها هي هاد لا كولون. دابا شنو كنديرو باش نحسبو؟ اول حاجه هي كنحسبو لا فريكونس ريلاتيف ديال لو بري اكسيسيف، يعني لا فريكونس ريلاتيف ديال هادي. كيفاش حتى كنحسبوها؟ كنديرو صفر مقسومه على 2000 مضروبه في 100 تعطينا 0%. هادي كذلك 0%. هنا 200 مقسوم على 2000 فوا 100 تعطينا 10%. 400 فوا سور 2000 فوا 100 تعطينا 20%. وهكا كنبقاو غادي 400 على 2000 فوا 100 500 على 2000 فوا 100 300 على 2000 فوا 100 200 على 2000 فوا 100 كتعطيني لو بورسونتاج هنا، وهنا التوتال خصو يعطيني 100%. نفس الحاجه اللي درت لو بري اكسيسيف كنديرها لا كاليتي انسوفيزونت. ها هي اف اي دو كاليتي 600 مقسومه على 2000 مضروبه في 100 كتعطيني 30%. 400 مقسومه على 2000 مضروبه في 100 كتعطيني 20%، انسي دو سويت حتى نكمل، وحتى هي ضروري تعطيني 100%. من بعد كيخصني ندير لو كومولي كرواسون ديال لو بري اكسيسيف اي لو كومولي ديكرواسون ديال لا كاليتي كيف ما كتلاحظوا معايا هنا. الوغ باش ندير لو كومولي كرواسون كنهز هاد الصفر هذا كنحطو هنايا، كندير صفر زائد صفر زائد لا فريكونس سويفونت كتعطينا صفر. صفر زائد 10 كتعطيني 10%. 10% زائد 20% كتعطيني 30%. 30 زائد 20 كتعطيني 50. 50 زائد 25 تعطيني 75. 75 زائد 15 تعطيني 90. و 90 زائد 10 كتعطيني 100. وهاد التوتال خصو يكون هو هاد التوتال هذا باش نعرف بلي انه التمرين عندي باقي صحيح. قلنا بالنسبه لا كاليتي كنديروا لو كومولي ديكرواسون، يعني لانفيرس، كنهزو لو توتال كنحطوه هنايا كنديروا 100% ناقص 30% كتعطيني 70. 70 ناقص 20 كتعطيني 50. 50 ناقص 15 تعطيني 35. 35 ناقص 15 تعطيني 20. 20 ناقص 10 تعطيني 10. و10 ناقص 5 تعطيني 5. و5 ناقص 5 تعطيني 0. هكا كملت انايا لا فريكونس كومولي ديكرواسون دو لا كاليتي. كنجي من بعد كنزيد واحد لا كولون كنسميها لو بورسونتاج دي نون اشتور. هاد البورسونتاج دي نون اشتور كيفاش كنحسبو؟ هو كندير لو كومولي كرواسون زائد كومولي ديكرواسون، يعني صفر زائد 100 كتعطيني 100%. صفر زائد 70 تعطيني 70. 10 زائد 50 تعطيني 60. 30 زائد 35 تعطيني 65. 50 زائد 20 تعطيني 70. 75 زائد 10 تعطيني 85. 90 زائد 5% تعطيني 95. و 100 زائد صفر تعطيني 100%. هكا هذا هو البورسونتاج دي نون اشتور، يعني عدد ديال الناس اللي ما غيشريوش. كنمشي كنزيد واحد لا كولون اخرى كندير بورسونتاج دي زاشتور، يعني شحال من واحد غيشري. دابا الا كانوا 100% ما غيشريوش شحال من واحد غيشري؟ ايفيدامون هي 0%. الا كانوا 70% ما غيشريوش شحال من واحد غيشري؟ 30%. الا كانوا 60% ما غيشريوش العدد اللي غيشري هو 40%.
يعني شنو كندير؟ كندير 100 ناقص هاد العدد اللي عندي هنايا، كيعطيني هاد الريزولطا اللي كاينه في هاد لا كولون هادي. بون هنايا في هاد الريزولطا ديال هاد لا كولون كنمشي لاكبر بورسونتاج عندي هنا هو 40%، يعني اكبر نسبه ديال الناس اللي غيشريو هو بهاد الثمن هذا اللي كاين في هاد الترتيب هذا، يعني هو الثالث. يعني لو بري بسيكولوجيك هو 150 اورو بالنسبه لهاد ليكزارسيس. يعني كنقولوا انه لو بري اكسبتي بار لا ماجوريتي دو كليونتيل اي دو 150 اورو. دابا غنمشيو لو دوزيام اكزارسيس. الوغ كيف ما كتلاحظوا هاد ليكزارسيس داخل في لا بارتي براتيك ديال ان او اف اف، ديال ان او اف ان باردون ديال لا ريجيون جو بونس ديال كازابلانكا، اللي معطيك حتى هو اون étude psychologique a été réalisée sur un échantillon de 2000 personnes. Et comme l'accoutumée, qu'il y a deux questions. À partir de quel prix trouveriez-vous ce produit trop cher? Et à partir de quel prix trouveriez-vous ce produit de mauvaise qualité? Attends, on a le prix de vente était en dirhams, attends, on a le nombre de personnes, etc. Alors, ce qu'on va faire, c'est procéder aux corrections de l'exercice. La même chose. Même si on a le tableau هكا، شنو قلنا كنديرو ليه؟ كنوقفو لو تابلو كيولي سو فورم دو كولون كيف ما كتلاحظوا هنايا. الوغ لو بري اون ديرام 50 60 70 75 80 85 90 95، يعني هاد لا لين ها هي وقفتها ولات هنايا. هنا لو نومبر دو ريبونس بري ماكسيموم ولا سميتها انا هنا بري اكسيسيف. اور 0 0 160 كيما كتلاحظوا هنا 0 0 160 200 340 460 680 660. بالنسبه للكاليتي انسوفيزونت، يعني هذه كاليتي انسوفيزونت، حتى هو هاد لا لين كنرجعها في لا كولون 800 500 480 220 000 200. alors كيما قلنا هنا كنمشيو نديرو ليه لا فريكونس ريلاتيف اللي هي 0 على 2000 مضروبة في 100، 0 على 2000 مضروبة في 100 كتعطيني 0%، 160 مقسوم على 2000 مضروبة في 100 كتعطيني 8%، 200 مقسوم على 2000 كتعطيني فوا 100 كتعطيني 10%، انسي دو سويت حتى كنكملو هادو. كنمشيو لا كاليتي انسوفيزون حتى هي كنديرو لها لا فريكونس ريلاتيف 800 مقسوم على 2000 مضروبة في 100 عطاتني 40%، 500 مقسوم على 2000 مضروبة في 100 عطاتني 25%، انسي دو سويت حتى الاخر. وكيما قلنا هنا خصو يخرج 100% وهنا 100%. كنمشي كيف ما قلنا كندير الكومولي كرواسون ديال البري، يعني كنمشي لهذا كندير لو كومولي كرواسون. صفر كنهزو كنحطو هنا كندير صفر زائد صفر كيعطيني صفر، صفر زائد 8 كتعطيني 8، 8 زائد 10 تعطيني 18، 18 زائد 17 تعطيني 35، 35 زائد 23 تعطيني 58، 58 زائد 34 تعطيني 92، و 92 زائد 8 عطاتني 100%. وبالنسبه لا كاليتي كندير لها الكومولي دي كرواسون، يعني كنمشي كنهز هاد 100% كنحطها هنا، كندير 100% موان 40 كتعطيني 60%، 60% moins 25 ça donne 35, 35 moins 24 c'est 11, 11 moins 10 c'est 1, 1 moins 1 c'est 0, 0, 0. من بعد قلنا كنديرو لو بورسونتاج دي نون اشتور، الناس اللي ما غايشريوش، داكوغ. البورسونتاج دي نون اشتور كنديرو اف اي سي سي دي لو بري زائد اف اي سي دي دو كاليتي، 0 plus 100 c'est 100%, 0 plus 60 c'est 60%, 8 plus 35 c'est 43, 18 plus 1 c'est 29, 35 plus 1 c'est 36, 58 plus 0 c'est 58, ainsi de suite. Un pourcentage des non-acheteurs. كنمشيو كنديرو pourcentage des acheteurs كما قلنا tout à l'heure في l'exercice الأول كنديرو 100% moins 100% c'est 0, 100% moins 60% c'est 30, 100% moins 43 alors c'est pardon là c'est qu'il y a des erreurs. Alors 100% moins 100% c'est 0, Mia Christine c'est 40, 40 pardon 100% moins 43 c'est 57, 29 100% moins 29 ça va donner 71 et 100% moins 36% ça va donner 46 et 100% moins 58 ça va donner 42, moins 100% moins 92 c'est 8 et 100% moins 0 c'est 0. alors هنايا كنمشيو كنشوفو كيما قلنا هنا مالوغوزمون هنا خطأت في هاد في لو كالكول هنايا.
الوغ كنشوفو نورمالمون اللي غيخرج لينا كبير هنايا. الوغ اللي غيخرج لينا كبير هنايا هو هاد لا كولون هادي، داكوغ، غتعطينا 71%. هاد 71% هي اللي غناخدو، يعني هنا لو بري بسيكولوجيك سي 75 درهم، لو بري بسيكولوجيك سي 75 درهم. الوغ ماشي هي هادي اللي بالحمر، هنا راه كاين واحد الخطأ هنا في بورسونتاج دي زاشتور. الوغ فاش كندير 100% ناقص هادو خصنا نعاود هذا، وغيعطيني أكبر بورسونتاج هو هنايا غيعطيني 71، وهكا 75 dirhams هو le prix psychologique. Alors on est arrivé à la fin de cette vidéo, je vous remercie infiniment. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poster en commentaire. Salam alaikum, à la séance prochaine.